مصاصة يا جزمة. جزمة تعالي. روح امسك رجل ماما. يلا. اوه يا نهارك ابيض، فيق يا عم. تعالوا نروح عند اخواته. اهو ما شاء الله ما شاء الله. 1 2. لا ده صاحي هم مجنون. ده شكله ده واقع ده ولا ايه؟ ده بينفس لسه. ده شكله ايه ده؟ مسكني والله ده شكله يا عيني هيموت ده. كان احلى واحد شكله فيه. هو كده بس ده شكله ده واقع في الميه. ده شكله واقع في الميه. ما بس هيبقى كويس. طب وهي امهم دي امهم ولا ابوهم دي؟ لا دول امهم. دول ولاد واحدة، لكن الباقيين دول ولاد واحدة تانية. وفي 2 والدين. لكن ده ولاد التانية ده. الأول ده ولاد التانية ده. بياكل حد. انا زعلانه قوي على اللي نام ده. انت عملت عينك ليه كده؟ بس ايه يا عم هشام، انت جاي معاكي جبت لنا فزع. عامل ايه؟ فلافيلو ده احنا شوف بتخيل حاجة قدامه. ازيك يا راد؟ عامله ايه؟ فله هي فله، ده فله هتولد. دول أصغر 2. هيتخانقوا. او الصغير ده انا لسه جاي. منين بقى؟ كان معايا من فتره. يعني ماهوش تبعهم هنا؟ لا ده جاي ورايا من هناك. ده بص على السولة عمال يجري. يا نهارك ما تخوفش. لا ده بيجري ده بص. انتوا خايفين؟ اضربني. ماما قفل عينيه. قفل عينيه وسكت. بس لسه بتنفس. ده على السولة عمال بص يجري ازاي. عامل زي الصحاب. انت اللي هتغسلي على فكرة البتاع ده. ماشي؟ موبايل اللي هغسلهولي. اتفقت معاك. ده ماشي بيرقص. هات له اغاني بقى. ماما التاني قفل عينيه. ايه ده بياكل ايه؟ بيتنام. بيقعد يقطعه. الكلب التاني قفل عينيه. مات خلاص؟ لا لسه بيتنفس. شوفوا لا انت مالك بقى. قوم يلا. هات كده عصاية. هات كده عصاية كده. بس يا ندى بس لا يرجع يكون مات. اتقلب على اتقلب. ليه اتحرك ده؟ لا تعالي هنا. وده بتاع بعريس. لا بيقول لك جايبه من فرسيس. ده متغرب يا جماعه، الكلب ده غريب عن المنطقه. ده متغرب عن اهله بس عسوله. ده بصوا بس عشان هتغسل العربية.
لا على فكرة مالك خلاص.